بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي فرح وفي سعادة وفي هنا وفي سرور يا رب. معانا النهارده بقى أكلة من أكلات الشتاء والأكل الحلو الجميل بتاع زمان دوت. معانا الخبيزة، أسهل طريقة للخبيزة من أول للآخر بالتفاصيل كلها، من أول تخريطها لحد تشطيبها. كل التفاصيل في الفيديو ده. هنخش الفيديو كلنا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونعمل اللي ما عملتش ليا اشتراك تعمل لي اشتراك، ونعمل لايكات كتير. وعاوزة أسمع منكم أحلى تعليقات على أحلى خبيزة. معانا خبيزه فلاحي بقى، والموسم بتاعها زي ما انتم شايفين كده. جبناها قطفناها، هي بتبقى في عيدان زي دي كده، دي عيدانها. طبعا الورقه الصفراء مش بنحطها ولا الورقه اللي مش كويسه، بناخد الورقه اللي هي النظيفه الحلوه اللي زي دي كده نقطفها. وبنخرط عليها كمان ربطه سبانخ. دي ربطه سبانخ برضو، موسم السبانخ، احنا طبعا موجودين دلوقتي في السبانخ. وهنحط عليها ربطه كزبره على شبت. ربطه كزبره على شبت. اللي بتحب الكزبره على فكره، عاوزه تكتري خلوهم ربطتين تمام برضو مش مشكله. وبنخرط كله، وبعدين في طبق كده كبير زي ده. طبعا الطبق ده مش كبير كده، احنا عايزين طبق اكبر من ده. بنملاها ميه عشان تتغسل كويس فيها مره واثنين وثلاثه. بنملى ميه ونشيل كده، نحط في حاجه تانية، وبعدين نفضل الميه ونرجع نملاها ميه تاني ونشيل كده ونملاها في حاجه ثالثه لحد تتغسل كويس، ما يبقاش فيها اي رمل او اي حاجه من الغيط او من التراب، او يعني نبقى ضامنين نظافتها. وبعد كده هقول لكم هنعمل ايه. خليكم معايا ما تطلعوش من الفيديو. عاوزاكم تشيروا الفيديو وتعملوا لايكات كتير، عاوزه فيديو يكسر الدنيا. ادي كمان الخضره بخرطها معاكم اهي. بخرطها بمقص، على فكره كبيره او صغيره مش مشكله، لان ده كله في الاخر هنضربه في الخلاط او بالمفراك اللي يريحكم يعني. بس انا هعملها في الخلاط معاكم النهارده. ولازم تتسلق سلقه كويسه، وهنحط معاها شويه حاجات كده في السليق. خليكم معايا عشان تشوفوها، وما تضربش في الخلاطه لما تكون بارده تماما. وهتشوفوا حاجه بقى كده معتبره، حاجه كده مفيش بعد كده صوره. نحط بقى الميه ونبدا في الغسيل. ميه على البوتاجاز طبعا بدات تغلي. معانا بتاع 4 طماطمات او 5 طماطمات مخرطينها، ومعانا ديت ده بصل برضو يجي بصلتين، ومعانا الثوم دوت. ونحطه في الميه ونسيب الميه لما تغلي، بس ثواني بقى عشان في مكون لسه ما حطيتوش. ده فلفل احمر متفرز، عندك ما عندكيش مش مشكله خالص. هنحطه كمان معاهم ونسيب الميه لما تغلي، وبعدين نبدا بقى ان احنا نسقط الحاجه. خليكم معايا واعملوا لي لايكات كتير واشتراكات، ونكمل الفيديو مع بعض. طبعا احنا ما حطيناش لا ملح ولا توابل ولا اي حاجه دلوقتي خالص. هنسقط الخبيزه والتوابل والحاجات دي مش هنحطها دلوقتي، انا هقول لكم هنحطها امتى. غسلنا الخبيزه كويس. بعد ما غسلنا الخبيزه كويس هنبدا ان احنا هنسقطها بقى كده في الميه، فهي هتهش معانا. كل ما هتغلي هتدبل الورقه وتنزل نكمل عليها، يعني هي تبقى منفوشه بس كده، لكن كلها هتنزل والحله هتقبلها كلها. طبعا الخبيزه ديت زي ما اتفقنا خبيزه وكزبره خضراء وسبانخ. وطبعا تبقي محضره فريك عشان لازم يكون في فريك للخبيزه. وطبعا لما يجي مرحله الفريك هقولك هتعملي فيه ايه. والمفروض اللي هتعملها بالمفراك يعني حاطه دلوقتي اللي هتعملها بمفراك ينحط دلوقتي الفريك، لكن هتضربها في الخلاط زي حالاتي مش هنحطه دلوقتي، احنا هنسلقه بعيد وهقول لكم تحطوه امتى. يعني نغطيها بس مش قوي عشان ما تفورش. هنحطها لغايه ما تميل عبال ما دي ما تنزل تحت، وهوريها لكم برده لما تنزل تحت هيبقى شكلها ايه. بصوا بقى لما انسلقت والميه بدات تغلي نزلت ازاي في قلبها. نزلت كلها يعني الحله خدتها. هنسيبها بقى لما تستوي كويس، وكل الحاجات اللي فيها دي التوم والحاجات دي كلها التوم سليم عشان كل الحاجات دي هتتضرب في الخلاط. حتى لو الطماطم حطيتها سليمه برضو عادي مش مشكله. هنسيبها بقى تستوي، وبعد ما تستوي ما برضو ما حطيناش ملح لحد دلوقتي ولا حطينا اي توابل، ما حطيناش ولا ملح ولا اي توابل. هنصبر لحد ما تبرد تستوي الاول، وبعد ما تستوي تبرد، وبعد ما تبرد هنكمل مع بعض الفيديو وهوريكم هنحط امتى الحاجات الباقيه، والفريك كمان هنعمله ازاي.
يلا اعملوا لي لايكات كتير. محشي على فكره، كنت بحشي محشي. هنا احنا بدأنا نضرب في الخبيزه كده، بناخد شويه صغيرين بشويه صغيرين نحطهم في شفشق الخلاط ونضربهم، بس ما نضربهمش قوي قوي يعني، بنخلي فيها برضو بصوا يعني مش ناعمه قوي، فيها برضو بعض حتت كده صغيره. وهنا جبنا ميه مغليه وحطيناها على الفريك، قعد تقريبا بتاع 10 دقايق او ربع ساعه لحد ما بيتضاعف حجمه، يعني الفريك بيزيد. لسه هنحطش برضو فريك دلوقتي، احنا هنكمل ضرب الخبيزه واقول لكم بقى هنحط الفريك وبقيه الحاجات بتاعتنا امتى. دي بعد ما انضربت كلها حطيناها في حله جديده، وهنا معانا الفريك صفيته كله من الميه المغليه اللي هو كان فيها، بقى عامل زي المستوي كده. هفضيه كله بقى، هنستنى لما تغلي، بس هنقلبه الاول دلوقتي عشان ما يقعدش في القعر. نقلبه كويس كده عشان ما يقعدش في الحله من تحت، ما يلزقش فيها يعني. هنبدا بقى نحط الملح، دي معلقه ملح ابيض، انا مش فاضيه. معلقتين بقى كزبره ناشفه كبار كده، هي بتحب الكزبره جدا، سنه كمون، سنه بابريكا، وسنه شطه. نقلب بقى دول كويس ونيجي علشان نعمل الطش. هنا بقى الطشه بتاعتها معانا كميه زيت كده، وعليها بصلايه حلوه كبيره، وهنزل عليها كمان بمعلقه توم مهروس، هدقينه هرسيه ودقيه عادي يعني. عاوز تحط بقى هنا كمان معلقه كزبره ناشفه برده وتشوحيها معاها تمام، مش عاوزه براحتك يعني. احنا كده كده حاطين كزبره معقوله قوي في قلب الحاجه بتاعتها. هنقلب فيه كده لحد ما يتشوح، عشان لسه هنحط له سمنه بلدي. هو المفروض اصلا بدل الزيت ده هنحط سمنه صفراء او سمنه بلدي متسيحه يعني، مش اللي هي لسه هتسيح، لكن انا اللي معايا النهارده انا هحطها اللي هي لسه بلبنها، انا لسه ما سيحتهاش. لازم نحط لها يا زبده صفراء يا زبده بلدي عشان بتعدل القوام والطعم كويس قوي كمان. هي دي الزبده البلدي اهي، نقطع كمان حته ونحطها. دي بدأت تغلي اهي، الفريك عمل ازاي، استوى خالص اهو. هنا بقى معايا التقليه. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه.